اهلا بكم متابعينا، متابعي اليوم السبع في كل مكان، طبتم وطابت اوقاتكم بكل خير. احنا معاكم من اسكندريه، معانا موهبه اسكندرانيه، شاب مروان محمد، فنان جميل، حابين نتعرف منه عن موهبه. اهلا بيك. اهلا بيك. عرفنا عن نفسك. انا مروان محمد من اسكندريه، عندي 23 سنه، بدرس في كليه حقوق، اتخرجت يعني بقالي بتاع سنتين ولا حاجه، شغال في مجال المزيكا وتدريب الكلاب. بدات معاك المزيكا، انت خريج حقوق واتجهت للمزيكا. بص انا في المزيكا من وانا مثلا ثالثه ابتدائي، كنت في الاذاعه المدرسيه والحاجات دي. بدات اكبر وبداوا مدرسين الموسيقى ياخدوني معاهم حفلات ونميت من موهبتي. اما كبرت شويه بدات اتعلم الات زي الجيتار، انا بقالي 9 سنين بلعب جيتار، وبلعب اورج، وبلعب الات نقاح، وبلعب عود، يعني كذا اله مش اله. بدات تتعلم الموسيقى كان عندك كام سنه مثلا؟ وانا اول ما بدات اتعلم مزيكا كان عندي، كنت في اولى سنه. مين من المطربين اللي انت مشيت في طريقهم وحبيت تغني لهم وتلحن لهم؟ عمرو دياب طبعا، ده اول حاجه، يعني راجل مسيره مشرفه وما بيقدمش زي ما بيقول. في حد تاني من المطربين؟ حماقي طبعا، تامر عاشور، الناس دي كلها، تامر حسني، كل دي ناس طبعا اساتذه. حابب تسمعني قول حاجه لعمرو دياب؟ يا ليلي يا عيني يا ليلي يا ليلي، يا عيني يا ليلي يا ليلي يا ليلي. عدت الأيام عليا، عدت صعبة بجد عليا، ما انا معرفتش اعيش يا حبيبي وانت غايب عن عينيا. اصعب حاجة مرت بيا حالت الوحدة وطول ليالي، واصعب منها الشوق يا حبيبي وانت غايب عن عينيا. ماسك لي بنغمة الحرمان الحلو اللي في الأول، ليه يا قلبي كل يوم بتحب وحدك ولسه مش لاقي اللي عايزه في أي واحدة؟ كل أول يوم تقول إنك لقيتها، وفي نهاية اليوم بحس إنك طريق الموسيقى والغناء حابب توصل فيه، يعني تكمل لحد فين؟ لا نفسي ابقى حاجه كبيره، يعني ان شاء الله ابقى فنان مشهور زي طبعا الناس اللي موجوده بصراحه، بس ان شاء الله بفكر اعمل المواضيع دي اقرب وقت. طيب سمعنا تاني ايه؟ نروق شوية، عدي عليك وتنزل لي، ده انت فوق دماغي وحقك عليا طول في صمة زلزل. طلع في دماغي نروق شوية، عدي
حبك مش هتعبك والمكان هيعجبك تعال بحلفك قولي مين قريبك لو كنت انت في مكاني عمري ما كنت هكسفك تلاتة بالعظيم مقامك عظيم خلافنا واختلافنا موضع قديم تلاتة بالعظيم مقامك عظيم خلافنا واختلافنا موضع قديم جايلك بنية صافية وقلب سليم ياللي شمس الدنيا تطلع لما تطلع ضحكة منك حس بالناس الغلابة اللي زي بعد إذنك بطلي تحلوي أكتر ويوعي وشك يوم يكشر ويضحكي